ويسعد لي مساكن يا متابعيني، إن شاء الله تكونوا بخير. إذا لأول مرة عم تشوفوني وتشاهدوا هذا الفيديو، بدي منكم تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر التنبيه عشان يصلكم كل شي جديد. اليوم إن شاء الله رح ساوي بامة. هون عندي الرز نقعته، رح ساوي بامة ورز إن شاء الله. رح بلش فيها مع بعض. وهون شغلت الطنجرة على النار، ضفت شوية زيت واللحمة، رح أبلش أقليهم مع بعض. هون بعد ما قليت اللحمة ضفت البامية، رح بلش أقليهم مع بعضهم. وهون هيك قليتها مع بعضها. رح أضيف هلأ المية فرنجي. وهون صار عندي جاهز البامية والرز، إن شاء الله ينال إعجابكم. ممكن وصلنا لآخر نهاية الفيديو. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر التنبيه عشان يصلكم كل شي جديد، ولايكاتكم على الفيديو. منظر كتير حلو بشهي، تفضلوا.